جربي بقى الفكرة دي، هتبقى فطار غدا عشاء وتوفير جامد جدا. انسي بقى اللحمة والفراخ عشان دي هتبقى اكلتك المفضلة في العيد وفي ايام الصيف. جبت مية في الحلة، رفعتها على النار، فيها معلقة خل، ونزلت بحبيتين طماطم، حبيتين بطاطس، حبيتين بتنجان، ومعلقة ملح. الطماطم يا دوب خدت غلوة لانها مش عايزينها تستوي، وهقولك ليه دلوقتي. هنا بقى سبت البتنجان شوية حوالي 5 دقايق، وبعد 5 دقايق رحت مطلعاه لانه برضو ما بيكملش سوا كتير. نسمي كده بسم الله، ونسيب بقى البطاطس، يعني هي اللي هتقعد ايه حوالي 5 دقايق كمان، لان البطاطس بتاخد تسوية اكتر. بعد كده هسيبهم بقى يبردوا خالص، وبعدين هروح مقشرة البتنجان. وعايزة اقولك ان الاكلة دي هتبقى احلى من الكباب، وهتبقى اكلتك المفضلة زي ما هي اكلتي المفضلة انا وولادي. النهاردة كنا محتارين نعمل فطار ايه، عشان افتكرنا ان امبارح الوقفة وتاريها النهاردة. عملت لهم الفطار التحفة الموفر ده. رحت بقى قشرت طماطميتين بعد طبعا ما خدوا الغلوة وبردوا، ورحت قشرت البطاطس كده بالشكل ده. ما تنسوش حبايبي كالعادة تصلوا على الرسول لو انتوا وصلتوا لغاية هنا. خلاص كده قشرت البطاطس، رحت جايبه بقى حله صغيره او اي حاجه غويطه، هرست البطاطس بالشكل ده. انا عايزه اهرس البطاطس لغايه ما تنعم معايا خالص، مش عايزه فيها اي تكتلات. هفضل اهرس فيها كده لغايه ما تنعم زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي. خلاص كده اتهرست معايا. هجيب البتنجان انا حاطاه في مصفى عشان ينزل اي ميه زياده. بعد كده رحت نازله بيه على البطاطس بالشكل ده، ههرسهم كده مع بعض. بعد ما هرسهم مع بعض كده هروح نازله بقى بمعلقه بقسماط مطحون، التانية التالتة 3 معالق بقسماط، وبيضة واحدة بس. وهنزل بايه بالفلافل بقى، اللي هو فلفل الوان احمر، فلفل سبايسي، وكمان الطماطم اخدت اللحم بتاعها اللي هو الفيليه قطعته قطع صغيرة. التوابل بقى عبارة عن ايه؟ ملح، توم باودر، بصل باودر، ورشة من الفلفل الاسود، رشة من الكمون، وبابريكا مدخنة، ورشة من الشطة. وهنا بقى فرمت بصلايه صغيره، رحت نزلت بيها كمان. هقلبهم مع بعض، وشوفي بقى هنعمل حته اكله بجد تجنن، هتنسيكي اللحمه والفراخ بجد. خطيره يا جماعه ومغذيه جدا جدا. قلبتهم مع بعض كده اتمكسوا سوا، رحت رافعه طاسه على النار فيها معلقتين زيت سخنوا. وهنا بقى هنشكلها كفته بقى، نشكلها برجر زي ما انت عايزه. بجد طعمها يجنن بجد. جربوا الوصفة ودوقوا طعمها، وانا عارفة ان انتوا هتبعتولي تقولي طعمها يجنن، وموفرة جدا، وكل الحاجات اللي فيها طبعا مغذية. هياخد بقى لون معايا كده. طبعا عايزة اقول لكم ان هي طعمها يجنن وريحتها قلب البيت. عايزاكم بجد تجربوا الوصفة دي وقولوا لي ان احنا جربناها، واكتبوا لي رأيكم في الكومنت. مستنية بقى الكومنت الحلو زيكم، مستنية اللايك. اوعي تنسوش تدعوا كمان لبابا وماما بالرحمة. هنا قلبتها بعد ما خدت اللون الحلو ده. هطلعها بقى كده على طبق عشان نحط غيرها. ما شاء الله، يعني العجينة عملت معايا كمية كبيرة جدا جدا من الكفتة. هحمر الباقي كده. هتاخد لون برضو، هروح قلبها الناحية التانية. هنا قلبتها كده، عملنا كل الكمية ما شاء الله. هوريكم دلوقتي عملت كمية قد ايه، وهقول لكم تتاكل ازاي بقى. طلعتها بقى مع شوية مخلل. عندك سلطة الطحينة تمام، عندك صوص الرانش زي ما انا هعمل صوص كاتشب سندوتشات، وقضوا الفطار. كله نعمة وفضل من ربنا، والاكل بجد يجنن. اكلة حلوة قوي، جربوها ما تحكموش غير لما تجربوا، وقولوا لي رأيكم ايه لما تجربوها. اشوفكم على خير، ما تنسوش اللايك. استنوني الفيديو الجاي ان شاء الله حبايبي.